السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وفقنا وهدانا وأرشدنا وألهمنا أن نشارك في هذه الدورة التدريبية، والصلاة والسلام على أفصح العرب وأبلغهم وأحلاهم كلاما وبيانا محمد صلى الله عليه وسلم، عليه أزكى الصلوات والتسليمات، وعلى آله وأصحابه الذين اعتزوا بالإسلام وبلغة القرآن وبلغة السنة. إخواني الأعزاء وأساتذتي الأفاضل، ورئيس مؤسسة مركز المعارف ودارس اللغة العربية بكل حب وشوق ورغبة، يا من تحبون اللغة العربية وتعشقونها، يا من تكرمون اللغة العربية وتبجلونها، يا من تبذلون قصارى جهودكم في سبيل إتقان اللغة العربية، يا من تنفقون ما عندكم من غال ونفيس ورخيص وثمين في إجادة لغة القرآن ولغة السنة، يا من قطعتم المسافات البعيدة وحللتم بهذه الدار الكريمة لا لهدف آخر بل لهدف سام نبيل عظيم، وهو هدف تعلم اللغة العربية. ما أعظم فرحتي وبهجتي وسروري وابتهاجي، ما أعظم مسرتي وغبطتي، ما أكبر مدى حبوري وغبطتي حينما أنا أنظر إلى وجوه ناظرة طيبة وإلى جباه كريمة متلألية وإلى قسمات مرتسمة عليها آثار الحب والحنان. كم أشعر بالعز والمجد والشرف حينما أنا أقوم بين أبناء من خدموا الدين والإسلام. كم أنا أشعر بالكرامة والنبل والشرف حينما أنا أمثل بين أيديكم وأرى أشواقكم ورغباتكم حية متفاعلة متحركة نشيطة. إخواني الطلبة، إن في هذه الدنيا محطات، محطة النزول ومحطة الصعود. إن الإنسان إذا أراد أن يبلغ المنزل فهو يتخذ القطار مركبا له ليبلغ المنزل بسهولة، ولكن تعرفون معرفة تامة أن المراكب لا تخلو من مشكلات ومن صعاب
ومما يكرهه الإنسان ومما تشمئز منه نفسه ومما تستقبحه روحه ومما تستهين به طبيعته. لكن مهما كانت صورته ومهما كانت حالته، لو عزم الإنسان أن يصل إلى المنزل فهو يتحمل جميع المشاق ويصبر جميع الأذى والمكاره حتى هو يصل إلى غايته وهدفه الأصيل، ويجد ما يرغب فيه وما يجد فيه متعة لحياته وعزة لحياته وشرفا لحياته. فكم من رجال في العالم يركبون من محطات لأخذ القطار لكنهم ينزلون دون ما أصول إلى الغاية. فكما شاهدنا أمثالكم من الطلبة حضروا هذه المؤسسة في البداية وشاركوا 3 أيام أو أكثر منها، ثم سئموا وتضجروا وتبرموا من أنشطة المؤسسة ونظامه المحكم ونظامه الفعال النشيط. هم هابوا وخافوا ونزلوا من قطار اللغة العربية، من قطار لغة القرآن دون ما أصول الغاية. ولكن أنتم تجشمتم على جميع المكاره، على جميع الشدائد، على جميع العوائق، على جميع العراقل، وتشجعتم وتجرأتم على تحمل وعلى عبور جميع ما يعترض في طرقكم وجميع ما تواجهونه في مسيرتكم العلمية الأدبية اللغوية. فها أنتم متواجدون بين الأدباء وبين المعلمين والمدربين، فأنا أقدم إليكم أحرى التهاني وكلمات التبريك وكلمات التقدير وباقات الحب إلى خدماتكم. في الحقيقة إن تضحياتكم وبطولاتكم لا تنسى ولا تجحد. إن أكبر تضحية قدمتموها في سبيل اللغة العربية هي التضحية بالعطلة، هي التضحية بحب الأسرة، التضحية بتسرية عناء الدروس، التضحية بالفرصة السعيدة الغالية التي مهدت الطريق الأسهل للقاء الأحبة. وأنتم أظهرتم البطولة في سبيل إتقان اللغة العربية، لأن مكوثكم في هذه القرية النائية البعيدة المنعزلة عن بريق واللمعان والهرجلة والفوضاء والضوضاء، ضوضاء المدينة وصيحاتها. وكم من طلاب منكم يتعودون أن يروا إلى مباني شامخة، إلى قصور فخمة، إلى سيارات فارهة، وإلى مطاعم وفنادق، لكن أنتم عودتم عيونكم على الصبر، على التحمل، وأنتم فهمتم أنفسكم لمدة قليلة لا تتجاوز أكثر من 5
من 25 يوما، فأنتم تستحقون منا التشجيع والتحبيذ والشكر والثناء والإشادة. والمحطة الثانية في حياتنا يا إخواني محطة الاحتساب. لو نحاسب أنفسنا ونفكر فيما عملنا وفيما حصلنا وفيما نلنا وفيما وجدنا خلال هذه الدورة التدريبية القصيرة، فالاحتساب ينسينا جميع ما تحملنا من متاعب، من مشاق. لو حاسبنا أنفسنا، لو راجعنا الثمار التي جنيناها والأزهار التي قطفناها والأنوار التي تمتعنا برؤيتها والظلال التي نحن تفيأنا تحتها والأنهار، أنهار العلم التي نحن نهلنا من منهلها، فنحن ننسى كل ما تعبنا أو كل ما واجهنا. والأمر الثاني يا إخواني معالم إرشادية، معالم إرشادية في سبيل تقدم تعلم اللغة العربية. كما أنا قلت إن هذه الدورة التدريبية ما جعلتكم ماهرين في اللغة، بل هذه الدورة التدريبية قدمت إليكم دربا، قدمت إليكم طرقا، قدمت إليكم معالم، قدمت إليكم توجيهات، قدمت إليكم طرقا لو سلكتموها لفزتم في مرامكم. إخواني الأعزاء، للتمهر في أي مجال نحتاج إلى 5 أشياء. الشيء المهم جدا في هذا الإخلاص. لو نريد أن نكون فائزين في تعلم اللغة العربية فلا بد أن نكون مخلصين، لا بد أن نكون مخلصين تجاه آبائنا، تجاه أسرتنا، تجاه حياتنا المستقبلية، تجاه معلمينا، تجاه الأمة الإسلامية. لو أنا أكون مخلصا تجاه أبي وأمي اللذين أرسل إلى هذه الدورة التدريبية على نفقة منهما، على حساب منهما، إن الأم والأب كان في حاجة إليكما للخدمة في رمضان. لو كنتم أمام أبويكم لقدمتم إليهما كوبا من ماء أو طبقا من طعام، أو ذهبتم إلى السوق لشراء مرافق البيت وحوائج البيت. لكن الأب والأم ضحيا براحتهما، بطمأنينتهما، بمتعتهما. هما كانا في شوق بالغ إلى رؤية محجتكم البيضاء، إلى ملامح وجوهكم، لكنهما صبرا. فلو لم نظهر إخلاصنا في سبيل تعلم اللغة العربية معنى ذلك نحن خيبنا آمالهم، نحن ضيعنا نقودهم وفلوسهم، نحن ما حققنا أحلامهم وأمانيهم، نحن خدعنا الأمة الإسلامية إذن، لأننا لسنا نملك أنفسنا، لسنا نملك ما عندنا من مهارات ومؤهلات، بل هذه المهارات والمؤهلات لتقديم خدمة سخية ساخنة
للأمة الإسلامية التي تعقد آمالا عريضة على جباهنا. فلو يكون الطالب مخلصا تجاه أبويه، تجاه الأسرة، دائما تحلم بأن هذا الطفل الصغير الذي ربيناها بدمائنا ودموعنا، بجهودنا واجتهادنا، بجدنا واجتهادنا، بتضحيتنا وبطولتنا، هذا الطفل الذي هو ينور أسماءنا في العالم. إن اسم الأسرة لا يكون مشرقا في العالم الإسلامي إلا بجهود هذا الطفل الكريم. لذا الأسرة تبذل كل ما عندها من متع ومن ثمين ورخيص. الأسرة تنام جائعة، الأسرة تنام ولا تكون في البيت لقمة عيش تسد جوعهم. الأسرة لا تكتسي الملابس القشيبة، الملابس الناعمة. الأسرة تضحي بكل رغبة ترغب فيها، بكل راحة تحلم بها. لماذا؟ لكي يكون الطفل الصغير الذي نشأ بين أحضانها أن يكون معروفا، وأن يكون أيضا سببا لعرفان جميل لهذه الأسرة. فالأول شيء الذي يحركنا إلى الأمام هو الإخلاص في أعمالنا. كما الرجل المخلص يكون مخلصا لله سبحانه وتعالى فلا يوقظه أحد للصلاة، لا يحرضه أحد على الصيام، هو يصوم بنفسه، هو يقوم قيام الليل بنفسه، هو يزكي زكاة أمواله بنفسه، لا يحتاج إلى أي نصح، لا يحتاج إلى أي خطبة، لا يحتاج إلى أي موعظة، بل هو يقوم بجميع ما عليه من مسؤولية، من راغب ومن داع يدعوه إلى الخير. فلا بد لنا أن نغرس داعيا حافزا كبيرا في أعماق قلوبنا، الذي يحفزنا إلى الأمام دائما، لا يتركنا كسالا أبدا. والأمر الثاني يا إخواني الاجتهاد. الاجتهاد شيء عظيم في باب العلم. الاجتهاد هو الذي يجعل الإنسان متغلبا على الصعاب. الاجتهاد هو الذي يكسر الجبال. الاجتهاد هو الذي يقطع المسافات. الاجتهاد هو الذي يذوب الثلوج. الاجتهاد عنده تتضاءل قوة هملايا، وقوة الجبال الراسيات، وقوة الصخر والصخور، وقوة كل رجل شجاع. فلا بد لنا أن نختار ونضع الاجتهاد نصب أعيننا. الاجتهاد يفتح كل قفل قفله رجل بمفتاح حديدي ذكي. الاجتهاد الذي جعل أبا يوسف وجعل الإمام محمد وجعل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى كواكب الفقه وكواكب الحديث وكواكب علم التفسير وكواكب علم السيرة النبوية. والأمر الثالث الإتقان، أو تقول الاختصاص. لو تعلمت اللغة العربية لكن فقط حفظت بعضا من المفردات، بعضا من الكلمات، بعضا من الجمل، لكن أنت ما أتقنت اللغة العربية أو أنت ما تمهرت فيها، ما ليس عندك اختصاص، فأنت لا تكون مقبولا بين الناس. فالأمر الثالث لكم لابد عندكم اختصاص في اللغة العربية، والاختصاص يقتضي منا ويستدعي منا تضحيات. المنهج القويم، والمنهج القويم
لا تطلعون عليه إلا بمساعدة من يعرف المنهج القويم، وهؤلاء هم الأساتذة. هؤلاء هم الأساتذة. أنتم تعلمتم من عدة أساتذة، فاتخذوا واحدا منهم قدوة لكم وأسوة لكم وطريقتكم المثلى لو تريدون النجاح في سبيل التقدم في هذا المجال. وبعد الاحتساب، كل يوم يجب على الطالب أن يحتسب نفسه، كم قرأ، كم ارتقى، كم فشل، كم نجح، كم كتب. دائما لابد في قلبه ساعة منبهة تنبهه على عمليته، تنبهه على مهمته، تنبهه على عمله المشكور. لو حاسبنا أنفسنا كل يوم لارتقينا إلى القمة، قمة المجد، قمة العلا، قمة الشرف. ولو تركنا المحاسبة كما نحن نرى التجار، التاجر يقيم دكانه في الصباح الباكر، يفتح دكانه ثم ينهي جميع العملية التجارية، لكن ليلا هو يعد عدنا الربيات، كم أنفق وكم ربح، كم خسر وكم ربح. هو يعد الربيات، هو يحاسب نفسه، وهو يتفكر في الطرق التي توصله إلى الربح الكبير في التجارة وفي عملية التجارة. فهكذا لابد أن يكون الطالب دائما يتفكر في رقيه وتطوره. والسادس الهدف. الإنسان دون ما هدف كالليلة دون ما نجوم، أو الإنسان بدون ما هدف كالشجرة بلا أوراق. الإنسان دون ما هدف كالبحر دون ما لآل متلألية، أو الإنسان دون ما هدف كالجثة الهامدة بلا روح ولا حياة. تعلمت العربية، تعلمت الأدب، حفظت المفردات، لكن ليست عندك أهداف سامية. هدفك فقط أنا أنطق ضرب زيد عمرا وما اسمك الكريم كيف حالك. لا، فإخواني أنتم دائما تضعوا أهدافكم نصب أعينكم. الأهداف لا تكون وضيعة، دائما أهداف المسلم لا بد أن تكون رفيعة سامية حتى السماء تفتخر بها والجبال تعتز بها. الجبال لا بد أن تكون في المنافسة، هو ينافس معنا. نعم، هذا الرجل يريد أن يفوقني، أو هو يريد أن يبلغ فوق السماء أو وراء السماء. لا بد أن تكون أهدافنا عالية. فهدف من تعلم اللغة العربية لا تكون نيل الوظيفة في الحكومة، نيل الوظيفة في السفارة، نيل الوظيفة في الشركة، نيل الوظيفة في المصنع، نيل الوظيفة في السعودية العربية، نيل الوظيفة في الطيران. لا بد أن يكون هدفنا أسمى من ذلك. والهدف الأسمى هو خدمة القرآن الكريم وفهم القرآن الكريم ونشر الرسالة المحمدية التي جاء بها نبينا الحبيب صلى الله عليه وسلم. لا نتعلم هذه اللغة لو بذلنا ليالينا وأحيينا ليالينا واكتحلنا بالسهر ونحن تركنا جميع راحتنا بجانبنا ونحن نذهب إلى الشركة، فهذا هو الهدف الدني، هدف الردي، هدف لا ثواب فيه، هدف لا مثوبة عند الله. وأخيرا يا إخواني، أنا أضرب لكم مثالا فقط. أنتم سافرتم بالقطار مرات، أنتم تجدون هناك ألوانا من الركاب، هذا يمازح وهذا يضحك وهذا يبكي وهذا يصخب وهذا يقهقه، نعم، وهذا يقرأ، وهذا كثير من أخلاط من الناس. لكن هل أنتم تنازعون كل واحد منكم ليسكت؟ لا، ليس هذا هو هدفنا.
أنتم تعبرون الطريق تجدون هناك الأحجار ملقاة على الأرض أو أشواك محاطة في كل مكان، هل أنتم تلتقطون كل حجرة أو كل شوك؟ لا، أنتم تجدون فرجة أو مكانا يسعكم العبور. فهكذا لابد لنا أن نكون في الحياة. طلاب يجتمعون معا، فهذا الطالب يريد أن يضيع الوقت، وهذا الطالب يريد أن ينفعنا بما عنده من مؤهلات، ينفعنا بخلقه، ينفعنا بطبيعته، ينفعنا بكلامه الفكاهي الترفيهي. فلا بد لنا أن نختار أصدقاء كانوا صالحين، كانوا ذوي أخلاق سامية، ذوي آداب إسلامية. لا نختار الطلاب الذين هم فاشلون في مهمتهم، وهو يعتقد أنت تريد أن تذهب إلى السعودية العربية، تريد أن تكون سفير المملكة العربية، هكذا. كلمة الإحباط كلمة دائما تقطع صلتنا باللغة العربية. لا نختار مثل هؤلاء الطلبة معنا. نعم، لو كان هذا الطالب لابد لنا أن نسبغ بصبغتنا، أي نحوله إلى بيئتنا وإلى طبيعتنا لكي يكون مثلنا. نعم، لكن لا نريد أن نحول أنفسنا إلى مثل طبيعته وإلى مثل خلقه وإلى مثل طبيعته يا إخواني. وأخيرا فقط، هذا كلام أخير، فنرى الوقت أيضا يطول بنا وأنتم تريدون الراحة أيضا لأنكم أتعبتم أنفسكم وراء الاستماع إلى هذا الكلام الطويل. وأنا ما بينت أمامكم كم نقرأ، من نقرأ، هذا شيء مهم جدا. فالآن أنا أبين بعض الكلمات، لكن لا يأتي الصوت من أي جانب يا إخواني، لابد لكم أن تراعوا الضوابط. نعم، كيف نقرأ؟ نعم، تمام. كم نقرأ وكيف نقرأ؟ أولا نبدأ تعلم اللغة بمطالعة الكتب القصصية. الكتب القصصية، كتاب قصة، كتاب حكاية الأسد والفارة، حكاية القط، حكاية السمك. لأن في الحكاية يجد الإنسان متعة، يجد الإنسان اللذة، يجد الإنسان الفرحة، فهو يتقدم في القراءة. نعم، وأجمل كتاب في هذا المجال كتب القصص العربية لكامل كيلاني، قصص عربية لكامل كيلاني. لكن هذا الكتاب ليس كتاب بسهل يا إخواني، لا بد لنا أن نقرأ صفحة واحدة 10 مرات، لا أقل من ذلك. قراءة متأنية بالالتذاذ واللذة، لا نقرأ كأن الأستاذ قد قدم إلينا مسؤولية. نعم، حملنا الأمانة الكبرى ونحن حملناها كظلوم جهول. لا بد لنا أن نتلذذ كما الطفل الصغير يغني بالأبيات، فكم يفرح، كم يتلذذ. لا بد أن يقرأ الطالب ويتلذذ. نعم، فنحن نقرأ العربية بالالتذاذ بالفرحة والمتعة، لا نقرأ العربية كأن العربية هي أمر ممل مزعج مقلق. لو قرأنا مثل هذا ما نتعلم شيئا. ولو قرأنا بحب من عندنا وبرغبة من عندنا، كما نحن حينما أن نحن نكون فارغين فنحن نحرك أصابعنا على شاشة الجوال، نعم، الفوق والتحت، لنرى الصور، لنرى المقاطع، نطالع الأنباء. فهكذا نطالع العربية بالمتعة والإمتاع، إمتاع النفس. وهكذا أيضا الكتاب عطية عبرشي، القصص الأدبية لعطية عبرشية، كتاب جميل جدا. نعم، لكن لا تقرأوا صفحات كثيرة يا إخواني، فقط اقرأوا صفحة واحدة في يوم واحد،
خذوا التعبيرات، خذوا الكلمات، نعم دربوا كما درب الأخوان هناك. هما بيّن الطريق كيف نحن نأخذ التعبير ونستخدمه في جمل من عندنا. وهناك هذا كتاب جميل جدا لأديب ذا حمية إسلامية وغيرة كبيرة، وهو عبد الرحمن رافس الباشا. نعم، صور من حياة الصحابة، صور من حياة الصحابة، صور من حياة الصحابيات، صور من حياة التابعين. نعم، وهكذا هو كتب الطريق إلى الأندلس، الطريق إلى الأندلس، الدين القيم كتابه. وبعد نطالع جابر العثرات، كتاب اسم جابر العثرات، وهذا كتاب ألفه الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله تعالى لأطفال الشام، كتاب موجود متوفر على الموقع، جابر العثرات. وكتابه قصص من التاريخ، وكتابه قصص من الحياة. وبعد هناك كتب كثيرة، محمود المصري كتب كثيرة للأطفال الصغار. وبعد أنور الجندي له كتب مؤلفات، اكتبوا فقط مؤلفات أنور الجندي تظهر أمامكم قائمة كتبه. نعم. ثم نقرأ المؤلف الكبير علي الطنطاوي. نعم. ثم عايد القرني، ثم عبد الرحمن العريفي، ثم محمد الغزالي، ثم طه حسين، ثم أحمد أمين، ثم تقي الدين الهلالي، ثم أحمد باكسير، هذا كاتب روائي. نعم. ثم نجيب محفوظ، ثم توفيق الحكيم، ثم اقرأوا أحمد حسن زياد، ثم رشيد رضا مصري، ثم محمد عبده، ثم مصطفى لطفي منفلوطي كما قرأنا من قبل. نعم. ثم مصطفى السباعي. ثم نقرأ الكتاب الشيخ كبير جدا في الأدب العربي، محمود عقاد. لكن أنتم لا تقرأوا في البداية يا إخواني، أنا قلت لكم أولا اقرأوا القصص. أنا أبين هذه الأسماء اللماعة في الأدب العربي لكي لا تنقصكم مكة. وهناك أيضا الكرتونات. نعم. واسمه ما شاء الدب، اسمه ما شاء الدب. والثاني أيضا للأطفال الصغار سارة وسعود للأطفال الصغار للسعودية العربية، لكن لغته لغة فصحى جيدة، نتعلم من هذه القناة الكثير. وهناك أيضا فيري تيل بارعون، وأنا أحب الكثير راتب النابلسي خطيب مسقع. وبعد الشيخ عايد القرني، وبعد عبد الرحمن العريفي، وبعد الشيخ عصام بشير، وبعد الشيخ حسين بشير، وبعد متولي الشعراوي، وبعد عبد الحميد كشك، وبعد سلمان العودة، وبعد فهد السنيدي، ثم يوسف القرضاوي، ثم راغب السرجاني. وبعد ما أنتم تفتحون القنوات تطلعون على أسماء آخرين أيضا ممتازين، فابدأوا متابعة هذه البرامج تنفعكم كثيرا. وأيضا هناك اكتبوا الكرتونات الإسلامية، قصص إسلامية، قصص فكاهية للأطفال، فهناك تظهر الأشياء كثيرة جدا.
أولا نستمع مرارا، ثم نأخذ الكلمات، نأخذ التعبيرات، ثم نحاكي التعبيرات، نحاكي أيضا التلفظ، الأداء والإلقاء والنبرة. وإلا الهندي حينما يتحدث فهو يعرف، كما يكون الغراب بين الطيور الجميلة. نعم، فلا بد أن تكون دائما طيرا جميلا، لا تكن غرابا يا أخي. الغراب دائما يمتاز حينما يتحدث. لو نحن ألقينا عليه لباسا جميلا، أو نحن ألقيناه وألبسناه ريشة بيضاء، لكن حينما وينطق نعم فالناس يعرفون نعم ليس هذا هو طير جميل، بل هذا هو الغراب. فلا بد لنا أن نختار ونحاكي العرب كثيرا في النطق. وأخيرا أنا أقدم كلمات الشكر والتقدير من أعماق القلب إلى صاحب الفضيلة الأديب المفوه الذي يجمع بين الأدب والعلم الجم، يجمع بين الخلق والسماحة، يجمع بين التضامن الإسلامي والتسامح والديني، يجمع بين دماثة الخلق وسماحة الطبيعة ولين الجانب وعفة اللسان. وأعني الشيخ نصير الدين القاسمي حفظه الله ورعاه، مؤسسة مركز المعارف. في الحقيقة إن هذا البرنامج لم يتم تحقيقه لو لم تكن جهوده الجبارة ومساعيه المشكورة التي بذلها في سبيل خدمة اللغة العربية. وأنا أقول بالصراحة هناك، ونحن وقت التهجد إن شاء الله نرى هذه الجامعة، هذه المدرسة ستتحول إلى جامعة كبيرة، وهناك نحن نرى إن شاء الله ازدهارا كبيرا ونموا كبيرا وتطورا كبيرا في سبيل تعليم اللغة العربية. والناس يأتي هناك لتعلم اللغة العربية، لأن الإنسان حينما يخدم الطلاب في وضع متأزم اقتصادي فهذا العمل يكون مقبولا. الوضع المالي لم يكن مساعدا له، لم يكن محالفا له، لكن هو قد تجرأ وتشجع على عون الله وبسم الله سبحانه وتعالى، حتى فتح الله سبحانه وتعالى على يديه الطريق، ونحن اجتمعنا هناك في هذه المؤسسة. كما ذكر الشيخ، في الحقيقة أنا لم أكن متأكدا هل أنا أحضر هناك أم لا، حضرت فقط ل5 أيام كما أنا وعدت الشيخ، لكن حينما أنا رأيت شوق الطلاب ورغبتهم، لأننا ما مكثنا في بيوتنا إلا يوما، أنا تركت الديوبند وأرسلت الأسرة هناك، وأنا قلت لهم وعدتهم أنا آتي بعد قليل إن شاء الله، لكن القليل صار كثيرا. نعم، ودائما أنا أماطل، أنا أقول نعم أنا آتي غدا، ليس هناك مشكلة في التذكرة، مشكلة في القطار، مشكلة في كذا وكذا، أنا أعددت فقط لخدمتكم وفقط نظرا إلى إخلاص الشيخ نصير الدين القاسمي. فالشيخ نصير الدين القاسمي أما رأيتم جهوده في الصباح الباكر، نحن نمنا، لكن الشيخ ذهب إلى مدن للقاء الناس، لقاء المحبين، لقاء المحسنين للجامعة، ثم أتى ثم درس في البداية. لكن حينما أنا رأيت فأنا ترحمت عليه، وفي الحقيقة القلب قد ذاب حزنا وأسى. كم أنا كسول بالنسبة إليه، هو يدرس، هو يلاقي الناس، هو ينظم المدرسة، هو يراقب كل شيء، وأما أنا فأنا أدرس فقط ساعة، ساعتين، 3 ساعات، ليس هذا بالنسبة لخدمتي إلا شيء قليل. أو أنا أقول أنا فقط شاركتكم والناس يقولون أنا خدمت كذا وكذا، لكن هذه الخدمة كانت قليلة بالنسبة إلى جهودكم، بالنسبة إلى تضحياتكم، بالنسبة إلى شوقكم، وبالنسبة إلى رغباتكم يا إخواني. وأخيرا أنا لا أريد أن أنسى الرجل الذي قد حمل العبء الكبير ونهض بهذه الحركة العربية، وهو الأستاذ الفاضل العالم الكبير المخلص شرف عالم القاسمي حفظه الله ورعاه. الآن أنا لا أريد أن أذكر القصة، وإلا كان قصة ممتعة جدا وأنتم تتعبون، وإلا أنا أبين القصة كيف بدأت هذه الدورة التدريبية وكيف كان يتجول في ديوبند. في ديوبند نحن هذه قصة قبل 6 سنوات. أنا كنت أكتب بعد العصر مقالتي، وأنا كنت جالسا في أمام الشاشة، وأنا كنت مشتغل جدا،
لأن هناك ضيوف يقتحمون يوما بعد يوما هذا ذهب ويتلوه الآخر، فهو كان يجيل نظره وهو يرتبك هل أنا أدخل المكتب أم لا. فأنا تحسست حينما رأيت أن هذا الرجل له لحية بيضاء، هذا الرجل يرى شيخ كبير جدا، أنا ظننت في البداية أنه ليس من الهند بل من السعودية العربية. فأنا خرجت وأنا سلمنا تبادلنا سلام، وأنا أحببت ألا يدخل هو، فقد نحن نتبادل السلام نقول تحية ثم هو يذهب وأنا أكون مشتغلا بعملي، كان عمل مهم جدا. لكن وقال يا أستاذ أنا أريد أن أخذ منك فقط 5 دقائق لا أكثر من ذلك. فتحدث معي حول نظام المعهد وحول نشر اللغة العربية، ثم أنا تركت أعمالي وأنا قلبي اشتاقت إلى ما بين لي من أهداف سامية وغايات كريمة ومساعي مشكورة بدلها في سبيل نشر اللغة العربية. ثم قال أنا أكون ضيفا لك. فأنا كنت حيران كيف يقول هذا أنا أكون ضيف، وأما أنا فأنا أهرب من الضيوف في ديوبند، لأن الضيوف لهم ألوان وأقسام. هذا الضيف يأتي ويقول أنا أتناول معك الطعام، ثم نحن ننتظر ويأتي بعد ساعة حتى نحن ننام، ثم نوقظنا ونوقظ مضاجعنا. فنحن دائما نخاف الضيوف في ديوبند، أن هذا يأتي لا ليس له ترتيب، ويقول أن نحن أتينا فقط للقائه، ولكن لقاءاته تتكرر مع إخوانه ومع أصدقائه وزملائه، هذا يشتري الأقمشة وهذا يشتري القلانس وهذا يشتري الكتب، ثم هو يأتي بعدما نحن نمنا وهو يدق الباب ويقول أين الطعام؟ انظر. فنحن نخاف يا إخواني في ديوبند. لكن هو قال أنا أكون ضيفا لك، لكن أنا لا أنام في دار الضيافة، أنا أنام معك. هذا أمر صعب جدا. وأيضا وقال أنا لا أكل طعاما من الخارج، أنا آكل الطعام الذي أنت تأكله عاديا. فكان الأخ الحرمين الشريفين، لأنه هو دائما يتجول في الحرم الشريف في الحرم المكي، دائما يدعو لكم ويدعو للأساتذة. فمن جهوده ومن إخلاصه ومن بكائه أمام الله سبحانه وتعالى ازدهر المعهد وترعرع حتى نرى نشاطاته. لم تسمع أصوات المعهد في ديار الهند ولا خارجها